إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيراً ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيباً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن أصدق الكتاب كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. الآية. أيها الإخوة في الله، لقد جاءت الشريعة بحفظ حقوق الناس، وجاءت بحث المسلم على أن يرجع الحقوق إلى أهلها. وإن من أهم حقوق العباد التي أرسى الإسلام أصولها ونظم قواعدها وجعل لها من الأسس والضمانات ما يكفلها قضية الديون الخاصة بالآدميين. نعم عباد الله، إن الإسلام حذر كل التحذير من التهاون في أداء الدين أو المطل أو التأخير في قضائه. عباد الله، إن دين الآدميين في نظر الإسلام أمانة عظمى ومسؤولية كبرى، توعد الله المتهاونين بها أشد الوعيد. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وبلغ من تشديد النبي صلى الله عليه وسلم في حقوق الناس أنه كان يترك الصلاة على من عليه دين ليس له وفاء. أنه كان صلى الله عليه وسلم يترك الصلاة على من عليه دين ليس له وفاء، كما روى سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بجنازة ليصلي عليها، فقال: هل عليه من دين؟ قالوا: لا. فصلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم. ثم أتي بجنازة أخرى فقال: هل عليه من دين؟ قالوا: نعم. قال: صلوا على صاحبكم. قال أبو قتادة: علي دينه يا رسول الله. فصلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري. وروى جابر رضي الله عنه قال: توفي رجل فغسلناه وحنطناه وكفناه، ثم أتينا به رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي عليه، فقلنا: تصلي عليه؟ فخطى خطى ثم قال: أعليه دين؟ والسؤال عن الدين خاصة يدلك أيها المسلم على شدة الاهتمام به. لم يقل صلى الله عليه وسلم: أكان يزني، أو كان يشرب الخمر، أو كان يفعل ويفعل، وإنما قال: أعليه دين؟ قلنا: عليه ديناران يا رسول الله. فانصرف عنه صلى الله عليه وسلم. فتحملها أبو قتادة
قال هي علي يا رسول الله. فأتيناه فقال أبو قتادة يا رسول الله الديناران علي يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم حق الغريم وبرئ منهما الميت؟ قال نعم. فصلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال بعد ذلك بيوم واحد، ثم قال بعد ذلك بيوم ما فعل الديناران يا أبا قتادة؟ قال إنما مات أمس. قال فعاد عليه من الغد فقال ما فعل الديناران يا أبا قتادة؟ قال قضيتهما يا رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم الآن بردت عليه جلده، الآن بردت عليه جلده. وكان فعله هذا صلى الله عليه وسلم في أول الإسلام. فلما فتح الله تعالى على المسلمين واغتنوا بعد الحاجة، كان النبي صلى الله عليه وسلم يقضي مما أفاء الله عليه من الغنائم، يقضي ديون المدينين ويصلي عليهم صلى الله عليه وسلم. روى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بالرجل المتوفى عليه دين فيسأل عنه هل ترك لدينه فضلا يعني زيادة من ماله ليقضى دينه. فإن قيل إنه ترك لدينه وفاء صلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم، وإلا قال للمسلمين صلوا على صاحبكم. فلما فتح الله عليه الفتوح قال عليه الصلاة والسلام أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم، من توفي من المؤمنين فترك دينا فعلي قضاؤه، ومن ترك مالا فلورثته. رواه البخاري ومسلم. أخوة الإسلام، أيها المسلمون، إن شأن الدين عظيم، وإن من تساهل به فإنه قد فتح على نفسه بابا من الوعيد. وإن حقوق الناس يوم القيامة مبنية على المشاحة لا على العفو. كل يريد ما له من حق إن كان له حق، لأن الحكم بين الناس يوم القيامة بالحسنات والسيئات. قال صلى الله عليه وسلم من كانت عنده مظلمة لأخيه فليتحلل منها اليوم، فإنه ليس هناك دينار ولا درهم من قبل أن يؤخذ لأخيه من حسناته، فإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات أخيه فطرحت عليه ثم طرح في النار. قال أهل العلم إن في هذه الأحاديث إشعارا بصعوبة أمر الدين، وأنه لا ينبغي تحمله إلا من ضرورة. أيها المسلمون عباد الله، وإن من خطورة الدين أنه قد يحبس صاحبه عن دخول الجنة مع أنه مستحق لها برحمة الله، كما جاء ذلك عن سمرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الفجر فقال ها هنا من بني فلان أحد، ها هنا من بني فلان أحد، ها هنا من بني فلان أحد. قالها ثلاثا. فقال رجل أنا يا رسول الله. قال إن صاحبكم محبوس عن الجنة بدينه، إن صاحبكم محبوس عن الجنة بدينه، يعني يحثهم على قضائه صلى الله عليه وسلم. وفي رواية عند الحاكم قال صلى الله عليه وسلم إن صاحبكم حبس على باب الجنة بدين كان عليه، فإن شئتم فافدوه وإن شئتم فأسلموه إلى عذاب الله. فقال رجل علي قضاؤه يا رسول الله، علي قضاء دينه، فقضاه عنه. وقال صلى الله عليه وسلم نفس المؤمن معلقة بدينه، نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى ما عليه. وعن ثوبان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من فارق الروح الجسد وهو بريء من ثلاث دخل الجنة: الكبر والدين والغلول، الكبر والدين والغلول. إخوة الإسلام، وقد بلغ من خطورة الدين أن
الذي بذل نفسه رخيصة لله جل وعلا، وربما بذل ماله رخيصا لله، وربما ورمى بنفسه في ساحات الوغى وفي ميادين القتال مغبرة لحيته من غبار المعركة وتحيط به السيوف من كل جانب، قد باع دنياه إعزازا لدين الله جل وعلا، قد بلغ من خطورة الدين أنه لا يسقط عنه بل يبقى في ذمته بعد استشهاده. فقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه الجهاد، ذكر لهم الجهاد ورغبهم فيه وحثهم عليه، فقال رجل: أرأيت يا رسول الله، أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر إلا الدين فإن جبريل أخبرني بذلك. رواه مسلم. وجاء عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين، يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين. وفي رواية: القتل في سبيل الله يكفر كل شيء إلا الدين. رواه مسلم. وعن محمد بن جحش رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فرفع رأسه إلى السماء ثم وضع راحته على جبهته، رفع بصره إلى السماء ثم وضع راحته على جبهته ثم قال: سبحان الله سبحان الله، ماذا أنزل من التشديد؟ سبحان الله، ماذا أنزل من التشديد؟ قال: فسكتنا وفزعنا، فلما كان من الغد سألته فقال: والذي نفسي بيده لو أن رجلا قتل في سبيل الله ثم أحيي ثم قتل ثم أحيي ثم قتل وعليه دين ما دخل الجنة حتى يقضى عنه دينه، ما دخل الجنة حتى يقضى عنه دينه. ومن كان للناس عليه حقوق كان وفاؤه يوم القيامة من حسناته وسيئاته. وفي حديث المفلس إن من أسباب إفلاسه يوم القيامة وأخذ مال هذا. وجاء في حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه دين فليس بالدينار ولا بالدرهم ولكنها بالحسنات والسيئات. وكل هذه الأحاديث عباد الله، كل هذه الأحاديث تدل على عظم أمر الدين وخطورة الإقدام عليه وتنبيه المسلم منه وتحذيره من التساهل فيه. وقد كان صلى الله عليه وسلم يتعوذ بالله من الدين، ففي حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في دعائه: اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم هو الدين. فقال له قائل: ما أكثر ما تستعيذ بالله من المغرم يا رسول الله؟ قال عليه الصلاة والسلام: إن الرجل إذا غرم حدث فكذب ووعد فأخلف، أي أنه يجر إلى كبائر الذنوب. وكان صلى الله عليه وسلم يقول في دعائه: اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين، اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين ومن غلبة العدو ومن شماتة الأعداء. أعاننا الله وإياكم على قضاء ما علينا من الديون، وجعلنا من الناجين الفائزين يوم لا ينفع مال ولا بنون، إنه بعباده رؤوف رحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إن ربي غفور رحيم. الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون،
إن المسلم إذا عزم على وفاء ما عليه من الديون وأداء ما عليه من الحقوق وعلم الله صدق نيته في ذلك، فإن الله عز وجل يكون معه في ذلك ويعينه عليه وييسره له مهما كثرت ديونه وحقوق العباد عليه، وخصوصا إذا كانت ديونه ضرورة أو حاجة، ليس كمن يستدين للكماليات والأشياء الزائدة عن الحاجة. فعن ميمونة رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أحد يدان دينا فيعلم الله أنه يريد قضاءه إلا أداه الله عنه. وقال صلى الله عليه وسلم: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه، ومن أخذها يريد إتلافها بالمطل وغيره، ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله. فحري بالعاقل أن لا يتوسع بالدين عباد الله، حري بالعاقل أن لا يتوسع في أمر الدين، وأن لا يلجأ إليه إلا عند الحاجة الملحة، وأن لا يحمل نفسه ما لا يقدر على سداده، فإذا استدان وثق ذلك في كتاب عنده حتى لا يفجأه الموت وحقوق الناس في ذمته، ثم يجتهد في السداد يجتهد اجتهادا عظيما في السداد، ولو ضيق على نفسه وعياله فيمنعهم ما زاد عن حاجتهم وضرورياتهم. وعلى من عليه دين عباد الله، على من عليه دين أن يلح على الله جل وعلا، وأن يسأله، وأن ينكسر بين يديه، وأن يظهر إليه فقره في ساعات الاستجابة، أن يقضي عنه دينه، فإن الله جل وعلا قريب من عباده، وخزائنه لا تنفد ولا تنقص. وقد جاء عند الترمذي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن مكاتبا جاءه فقال له: إني عجزت عن كتابي. والمكاتب عباد الله هو العبد الذي علق عتقه بمال يدفعه إلى سيده، يعني يقول السيد لهذا العبد: اذهب فاشتغل، أو اذهب فأتني بكذا وكذا من المال وأنت حر لوجه الله. فجاء هذا المكاتب إلى علي رضي الله عنه فقال له: إني عجزت عن كتابي فأعني. قال: ألا أعلمك كلمات علمنيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان عليك مثل جبل صير دينا أداه الله عنك؟ قال: نعم. قال: قل: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. فاجتهدوا رحمكم الله، اجتهدوا في قضاء ديونكم ما دمتم في زمن الإمهال، وأدوا ما عليكم من حقوق العباد، ولا تكثروا من الديون في الأيام المقبلة، لا تكثروا من الديون ولا تتساهلوا فيها، فإن أمرها عظيم، ولا تسقطها الصلاة والحج والصيام والصدقة. ولن يدخل الجنة أحد عليه دين حتى يقضى عنه دينه. فاحرصوا رحمكم الله، احرصوا على التخفف من الديون ما أمكن، واحرصوا على المبادرة بالسداد من الآن، ولا تتهاونوا في أمر الدين، فإن أمر الدين عظيم عند الله، وإن للحقوق يوما ترجع فيه إلى أهلها. قال صلى الله عليه وسلم: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين، اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين ومن غلبة العدو ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم يا من خزائنه لا تنفد، اقض الدين عن المدينين. اللهم وسع على أمة محمد أجمعين، واغفر ذنوب المستغفرين يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما، وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول
قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين، اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين وبناتنا وبنات المسلمين، ولا تجعل للشياطين عليهم سبيلا يا رب العالمين. اللهم أصلح منا الباطن والظاهر، اللهم أصلح منا الباطن والظاهر، اللهم أصلح منا الباطن والظاهر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا الإخلاص في الأقوال والأعمال وجميع الأحوال يا ذا العزة والجلال. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين، اللهم وحد صفهم وقو شوكتهم واجمع شعثهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم عليك بالشرك وأهله وبالكفر وأهله يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.